اول يوم بقى لينا في المصيف، وجمال بقى الفراخ المشويه وايه. شايفين الفراخ دي احنا متبلينها كده معانا واحنا جايين، واحنا بنشويها الروايح ايه طالعه معانا وجميله جدا. يا سيدي يا سيدي على الجمال، لايك بقى كتير، لايك لايك، بس لما بص تفجروا زرار اللايك كده. الفراخ اهي متبله معانا وبنشويها على الشوايه معانا. مين شامم الريحه ولا مين حاسس بالريحه؟ شايفين اللي بيطلع معانا حاجه جميله اهو، اللون جميل بس الكاميرا ظالمه اللون والله. ايه رايكم؟ حطوا بقى اللايك يا حبايب قلبي.